السلام عليكم اخوان، كنتمنى تكونوا مزيانين، تكونوا غادي مزيان مع ال préparation، كلشي يكون مزيان mentalement، تكونوا مزيانين وتكونوا actifs ان شاء الله مع الامتحانات، وكنتمنى تكونوا خدامين مزيان. اول حاجه، مازال باقي الوقت فين تستدرك كاع داكشي اللي فات، مازال عندك الوقت، donc حاولي تستغلو. اول حاجة بغيت اول حاجه نبداوها هاد الفيديو هادي، ما بغيتكش، بغيتك تخدم عقلك شوية دابا. سير تمشي تقرا، ما تبقاش تبرد على راسك بهاد les vidéos هادي. راني قصحت شوية الهضره، ولكن هذه هي الهضرة اللي خصني نقول لكم، وتا يدوز الوقت حتى تعرفوني علاش كنهضر. donc في هاد la vidéo هادي بغيتك غير تسالي la vidéo غتمشي تبدا كتقرا. خصك تبدل العقلية ديالك. تقول لي انا معطل ولا شي حاجة بحال هكا، ما كاينش هاد الشيء. انت مازال ما معطلش، ما حد الورقة ما تحطاتش قدامك، ستيلو ما كاينش قدامك، donc الورقة ديال الامتحان مازال ما كايناش، الاستاذ ما كيحرسكش، ما راكش في الامتحان في طابله بوحديتك. مازال كاين الوقت، وما توقفش وما تستسلمش حتى لاخر لحظه. اخر لحظه، كتسمعني مزيان؟ اخر لحظه. وخاصك تعرف باللي ديما كاين امل، وراه واحد 25 يوم، راه عرفتي شنو هي 25 يوم؟ ولا راه تقدر دير فيها اي حاجه، راه تقدر تسالي فيها اي حاجه. وكنتي معطل، كنتي باغي تخدم les examens، راه باقي الوقت، باقي الوقت. خاصك تعرف تستخدمو وتنقص من التليفون ال maximum، ال maximum تنقص من التليفون. donc الحل ديال المماطله والتسويف، بعدا المماطله والتسويف ما كتعنيش باللي انت كسول، ما كتعنيش باللي انت ما كتقراش ولا شي حاجة فحال هكا. تقدر تكون كتعني هي الخوف، حيتاش كتخاف، ما كتقدرش شنو غدير. كاين الناس اللي فحال هكا كيخافوا، كيتستريسا، ما كيبقى عارف حتى شنو غادي يدير، ما كيبقى عارف حتى باش يبدا. راه كاينين les vidéos اللي وجهتكم فيهم مزيانين وقلت لكم كيفاش تخدموا كاع المواد، وداك les vidéos راه كافيين كافيين باش تخدموا كاع داكشي، وتاكدوا باللي داك المعلومات اللي كاينين تما ما غتلقاوهم في حتى بلاصه، وداكشي راه كافي جدا. والمماطله والتسويف راه تقدر تجيك من واحد الحاجة اخرى اللي هي العجز. عرفتي علاش كتعجز؟ حيتاش كتقول هاد النهار غدا غادي نفيق مع 4 الصباح، غادي نخدم واحد 8 السوايع. لا، الامور ما كتمشيش فحال هكا. كتقول غادي نفيق غدا ان شاء الله، غادي نخدم واحد 15 دقيقه، غادي نسالي داك 15 دقيقه، غادي نوض نخدم 15 دقيقه. فهمتي؟ فحال هكا كتمشي الامور. ما كنمشيش نقول لعقلي وغدا غادي نخدم 10 السوايع، غدا غنخدم 8 السوايع، غدا غنخدم 4 السوايع continu، غدا غنخدم 4 الامتحانات. لا، الامور ما كتمشيش هكا. automatiquement العقلك ديالك راه ما غاديش يستوعب، راه انت جلس جالس ما كدير والو، ما كدير حتى شي حاجه، وغادي تجي وغادي تقول غدا غادي نفيق وغادي نخدم 8 السوايع. لا، الامور ما كتمشيش بحال هكا. غير بشوية عليك، وتقدروا تخدموا بالبومودورو، تخدموا 25 دقيقة وترتاحوا 5 دقائق، ولا تخدموا 50 دقيقة وترتاحوا 10 دقائق. غادي تنفعكم بزاف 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 هاد الطريقة هادي. وداك 5 دقائق و10 دقائق اللي كترتاح فيها كتبان لك بلي ارتاحيتي بزاف، وكتقدر ترجع الجهد ديالك موراها. وال motivation، واش اخويا كتساين شي motivation اكثر من الفرحة د ماك والفرحه د باك؟ واش كتساين شي motivation اكثر ما تشوف ال note وتشوف داك ال note اللي بغيتي؟ واش كاين شي motivation انك تكمل القراية في المدرسة اللي بغيتي؟ واش كاين شي motivation اكثر من انك تحقق الاحلام ديالك؟ واش كاينه شي motivation تشوف الناس اللي كيبغيوك فرحانين؟ واش كاينه شي motivation هو ان الناس اللي ما كانوش تايقين فيك والناس اللي حاسدينك والناس اللي تابعينك غادي يشوفوك ناجح؟ واش كاينه شي motivation اكثر من هادي؟ donc ما تساينش بزاف ال motivation اخويا واختي، وما تساينش شي motivation زعما اللي خارجه. ال motivation راها هي قدامك وكتشوفها كل نهار وكتعيشها كل نهار، وانت عارف راسك شنو كدير وعارف راسك شنو خاصك دير، ولكن ما كديروش. وخصك تعرف راسك شنو كدير وداكشي اللي غادي يوصلك، وخصك تصبر هاد 20 يوم ولا 25 يوم اللي باقا لك، خصك تصبرها. ماشي الا بغيتي، خصك تصبرها، حيتاش ما يمكنش انا عام كامل وانا كنعاني mentalement، والباك الباك الباك، فين ما درت كنسمع الباك، وهاد الضجة كاملة اللي كاينه على الباك، العام كامل وانا كنسهر، في الاخر تجي انا واحد 25 يوم تخلعني. لا، هادشي ما كاينش. donc خصك تبدا كتخدم من دابا، و automatiquement راه باش كتقول غادي نخدم الحوايج الكبارين، راه غادي نخدم 8 السوايع، راه العقل ديالك راه بالسيف غادي يخاف. راه اي حاجه، اي مخلوق في الارض باش كيشوف شي حاجة كبيرة راه automatiquement راه كيتخلع وعقلو ما كيقدرش يستحمل. العقل ديالك راه كيدير هادشي كطريقه باش يحميك، راه ماشي شي حاجه، راه عادي. donc خصك تخدم وتعرف باللي خصك discipliner في هذا الوقت. donc عافاك منين تسالي هاد la vidéo هادي، سير شد شي ورقة وكتب كاع les buts اللي عندك، كاع الدروس، كاع اي حاجة تنسات لك، ال physique في الجهوي، كنتي في الجهوي، في اي حاجه، نوض كتب داكشي، كتب في ورقه، و une fois تسالي شطب عليه وخدم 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 وخدم. شحال ما شطبتي راه كتزيد ال motivation ديالك وكيبان لك راسك قربتي تسالي. donc هكا غادي تعاونك مزيان، وهكا غادي تبقى motivé ديما، وداك التشتت كامل اللي كيوقع لك في عقلك. راه خصك تعرف بلي واحد 90% منه ولا اكثر من 90%، شنو السبب ديالها؟ انت عارفه، هو التليفون. التليفون هو السبب ديال كلشي. donc خصك تعالج هذا ال plan هذا في اقرب وقت، وخصك تدارك هذا الموقف هذا وخصك تفهمه. صافي، موراها غادي يدوز l'examen، ديك الساعة انت حر، انت حر. ديك الساعه اصلا غادي تبقى تشوف في المدرسة اللي بغيتي وغادي تخدم motivé automatiquement. donc دابا في هاد الوقيته هادي بغيتك تخدم مزيان، وما بغيتكش مور ما يدوز الامتحان تمشي تبقى تندم على حيتاش ما خدمتيش. لا، انا خدمت وغادي نجيب النقطة اللي بغيت وغادي ننجح ان شاء الله وغادي ندخل المدرسة اللي بغيت. وبغيتك تعرف بلي نهار غادي تشوف النقطة ديالك غادي تنسى كاع stress وكاع داك العيا وكاع داك السهران وكاع داك الكريد وكاع ديك الخوف وديك اي حاجة خايبة غادي تنساها. donc غادي يبقاو غير des moments زوينين وغادي تفرح وغادي تفتخر براسك حيتاش درتي شي حاجة اللي ماشي كلشي قادر يديرها. وداك العقلية ديال تبقى تحط في راسك les plans ديال هاد ال cours هذا غنساليه في ساعه، راه ما عندكش carte mère في عقلك. راه خصك تخدم وتعاود تخدم وتعاود تخدم، هادشي اللي خصك تعرفو. وراه عادي ما تفهمش المرة الاولى وما تفهمش المرة الثانيه، هادشي خصك تكون عارفو دابا. ودابا خصك تبدا كتخدم وصافي، وما تبقاش تحط des buts اللي ما غتبقاش تحققهم. هكا راه العقل ديالك كيزيد يخاف وكيزيد يعجز وكتزيد انت تعكز وكتولي désactivé، démotivé، ما كتبقاش كتبغي تخدم كاع. تحط des buts اللي غادي نخدمهم، نحط واخا but صغير اللي غادي نخدمو غادي يخليني motivé، موراها ندوز لل but الاخر. وغنساليو هاد الفيديو هكا. donc دوزو les vidéos الاخرين الا بغيتو تعرفوا كيفاش تخدموا كل حاجه، الا كنتو مشتتين كيفاش تحيدوا stress وعلاش انت ما كتخدمش وكيفاش دير تخدم كل ماده، جهوي ولا وطني. راني حاط des vidéos عندي في ال chaîne و des vidéos اللي غتستافدوا منهم بزاف. donc بغيتك تعرف بلي اي دقيقة كتبدا تخدمها دابا، بغيتي تخدم دابا، راه غتستافد منها في المستقبل، واي حاجة درتيها دابا غادي تشوف النتيجة ديالها في المستقبل. والله يعاونكم وكنتمنى توفقوا والله يسهل عليكم والله ينجحكم، تفرحوا والديكم وتفرحوا حتى نتوما وتدخلوا المدارس اللي بغيتو، واللهم يسر.